اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتواجدوا حاليا في دبي، باغيين نهضروا مع با حسن، غيعطينا المعلومات ديال دبي على الناس اللي باغيين يجيو يخدموا هنايا في دبي. ما عرفت واش الصوت كيدخل مزيان ولا، حيت كاين شوية ديال الريح. Donc با حسن راه عنده تجربه هنايا في دبي وكان في السعودية قبل، يعني غادي يعطيكم ال maximum ديال المعلومات بالنسبة للناس اللي باغيين يجيو، زعما عندهم امل انهم يجيو يخدموا هنايا ولا يقراو هنايا، surtout الناس اللي باغيين يخدموا. با حسن، ياك؟ يا الناس اللي باغيين. حسن، نخليك تقدم راسك rapidement. معكم حسن ولد اكادير. نهضر بالجيد. معكم حسن ولد اكادير من تغازوت. Donc مرحبا بك السي رشيد عندنا في دبي. الله يحفظك ابا حسن. انا يعني على تجربتي انا، كيفاش جيت لهنايا، مشيت قطعت الفيزا ديالي، ال ticket ديال داكشي، جيت لهنايا قلبت على راسي. فهمت؟ وكنشوف دابا الناس، بحال دابا شي واحد تيقول تيمشي، كاينين des groupes وهادو الناس تيقول كيفاش داير الخدمة في دبي وهذه عندي لك بغيت نجي كيفاش ندير، انا خصني نجي باش نجي لدبي. تيقول لي واحد جيت عندي الخاص وهذا اش كيدير هذاك؟ دابا غير نشرح للناس. دابا حسن كيهضر لكم على دوك les groupes ديال فيسبوك اللي تيقولوا لك دابا تيجي عندك شي واحد تيقول لك بغيتي تمشي لدبي، اجي عندي الخاص، غنعاونك، غادي نقطع عليك الفيزا، غادي الفيزا وهذه وسميتو. دوك les agences. دوك من غير هادو، من غير les agences، هذا اش كيدير؟ تيجي لدبي ما كاين لا خدمة لا والو، تيبي يتسمسر. فهمت. فهمتي؟ تيبغي يتسمسر، تيبان ليه شي واحد ولا واحد باغي سميتو، ما عارفاش مسكينه ولا ما عارفش، يلا باغي سميتو ما عنده حتى شي معلومه، تيقول له تيمشي عند هذاك، تيقول له تجي عندي ال privé، لا هذه، المهم تيثبتو. هذوك بحال قلتي تينصبوا على الناس. تينصبوا على، كاين الاغلبية تينصبوا، كيقول له غنقطع لك ال billet الطيارة والفيزا ولقى لك خدمة والسكن وهذه، تعطيني 4 المليون، 3 المليون، 2. 4 المليون الاخوان اللي كيطلبوا باش انا عشرت الناس هنا، ما واحد، ما جوج، ما ثلاثه، تلقينا في، المهم كان يتلاقاو في الخدمة ولا نتلاقى في برا ولا هذه، تيقول لك اسيدي انا جيت هنا ب 4 المليون، جابوني قالوا لي راه نخدمك وهذه، فاش تيجيبوا لهنايا. نصابه ديال بصح. ديال هادو مغاربة غالبا. داك الشيء كان باش يتقم عليك داك الشيء باش تجي من المغرب. دابا السؤال اللي كيطرح نفسه با حسن، شحال خاصك باش تجي لدبي؟ يا انت خاصك billet الطياره، ال billet ديال الطياره. billet ديال الطياره. اي، والفيزا ديالك. والفيزا، شحال الفيزا تقريبا؟ الفيزا دابا حاليا كتوصل ال maximum 1200 درهم ديال الشهر. 1200 درهم. ديال الشهر. 1200 درهم تجي بها لدبي. ما تحتاج تخلص لا 4 المليون لا 3 المليون لا والو. وكتمشي كتقطع كت réserver ال ticket ديالك. كتقطع البي ديالك. كاين اللي كيدير، حيت دابا في المطار كيديروا لك خاصك ديما ال retour. بالنسبة انا جيت بال retour réserve، ما قطعتوش، خلصت فيه 500 درهم. كتخلص aller-retour، ولكن ال retour غير réserve. تقدر ت annuler، ما كتخلصوش يعني كامل. كديروا يعني ما يفوتش 24 ساعة. خاصك démarrer قبل 24 ساعة باش كيقول لي داك الكود باقي صالح. غير كدوزي ما بقاش داك الكود كيصلح. كاين اللي كيديروا aller-retour، انا ما كيلقاش الخدمه، ماشي داك الشيء اللي بغا وهذه، راه عنده يرجع. ال retour ديالو كيرجع، ما كيمشيش ليه. والخدمة هنايا با حسن واش مضمونه ولا لا؟ لا، هنا الا عندك واحد، الا جيتي واحد ال bagage ديالك اللي هو ال bagage، عندك l'expérience ديال شي مجال وعندك اللغة، يعني عندك l'anglais وعندك l'expérience في المجال ديالك، غتلقى. الا كاينه اللغه. اه، كاينه. surtout اللغه. surtout اللغه، الا واخا كاع ما عندكش l'expérience. واشنو مطلوب بزاف هنايا؟ اشنو مطلوب؟ اشنو هنايا كلشي ال domaines مطلوبين هنايا، ما يكذب عليك. الحلاقه، la restauration. كلشي مطلوب هنا، شفت دبي كلشي مطلوب. يعني الاخوان تعلموا اللغه، تعلموا ليها باش تجيو لدبي. الا بغيتو تجيو تعيشوا في دبي، تخدموا في دبي، l'anglais راه ضروريه. حيت دابا كاينين شي حوايج، كتمشي شي كافي ولا هذه، كتلقى وحده ولا واحد خدام، تقول لي وهذاك عارف ال salaire ديال داك سميتو 1200، 1500 ولا 1800 درهم اماراتيه. هذاك الصراحة خليها في بلادك نيت. جيت بلاد الناس باش تخدم باش يعني الا كانت عندك اللغه، دابا غير نعطيو للناس القاصح، الا جيتي لهنا وعندك اللغه، شحال غتخلص تقريبا في la restauration؟ شنو هو ال minimum وال maximum بالدرهم الاماراتي وبالدرهم المغربي؟ يعني الا جيتي، يعني بحال دابا الا جيتي هنا اول مره وعندك اللغة وهذه وما عندكش l'expérience ديال دبي، ال maximum 4500 درهم اماراتيه. 4500 درهم اللي هي شحال؟ تقريبا توصل 11000 درهم مغربيه. 11000 درهم. هذه مبتدئ. هذه مبتدئ. 11000 درهم اللي غتشد هنايا في دبي وانت مبتدئ. مبتدئ، ولكن الا عندك l'expérience وعندك شوية ديال، المهم ما نقولش ديك l'anglais، شوية ديال l'anglais، المهم عندك باش المهم تشرح وتفهم. وهذه حيت دابا اللي كيسمع دبي، وكاينين الناس كيسمعوا دبي كيجي كيسحب لهم العربيه. العربيه، ولا كيقول لك دبي هي الشارقة ولا عجمان. الناس اللي كيقول لك نسكنك في الشارقة. افريقيا ولا نسكن في عجمان، هذوك الناس تيكونوا déjà يعني déjà خدامين، عارفين كيفاش يسيروا الحياة ديالهم. يعني كيمشي لتماك غير باش يسكن، لانه تماك السكن رخيص، خصوصا الناس اللي مزوجين والناس اللي عندهم عائلات ولا الواحد الدراري بيناتهم باغيين يعني كما كنقول حنا يعيشوا مزيان، يعني يسكنوا سكن مزيان. اما تجي نتايا من المغرب وتمشي للشارقه باش تقلب على خدمه، هذيك مستحيل. تما شنو كاين؟ كاين les cafés عاديين وكاين هادو، ولكن ما كاين ال salaire. غادي تعيش بحال يعني تبقى في بلادك احسن ما تبقى تما. واخا، الا كانت هذيك التجربة هنايا، شحال تقدر توصل الا طلعتي؟ لا. في ال salaire؟ في ال salaire 7000 حتى 8000 درهم كاينه هنايا. اماراتيه؟ اماراتيه. اللي هي بالمغربيه شحال؟ يعني هذيك 7 7 14 على 6 قول تقريبا 21 22 الف درهم. 2.5 المليون، 2 المليون، يعني تقدر تشد حتى ل2 المليون ولا 2.5 المليون. اي. ما تحتاج لا تخسر 4 المليون لا 3 المليون لا والو. ال restauration. restauration. خلي عليك. الا كنتي مهندس ولا هذه حاجة اخرى، تقدر 10 المليون. انا دري صاحبي جا لهنايا، كيدير هادشي ديال القانون. القانون، droit، ايه. droit، وخدام. المهم جا، المهم عنده، هو كان عنده l'expérience ديال قطر. جا اول مرة يجي لهنايا، مع طاح مع حطو رجليه 3 4 ايام خدم. الشركة عطية سميتو، عطية 9000 درهم. خدم معاهم شهر، جرب، قال لك اودي ذاك ال salaire ما. انا نقول له واش بصح زعما ما عجبك؟ قال لي لا. دفع ثاني، قلب، لقى خدمة اخرى من بعد هذيك، لقاها عطاو 15000 درهم، اللي هي 15 15 30، وعندك 7 ونص، يعني راه عندك تما كاينه 42، يعني 4 المليون. 4 المليون ونص. ونص ولا 44000 ريال يعني. تقريبا نفس les salaires اللي كاينين في فرنسا الاخوان. Donc ولكن ال loyer هنايا تقريبا نقولوا ال loyer لا. appartement فيه غير واحد chambre وحده. chambre وحده هنايا، chambre وحده هنا. اقل حاجة يعني دابا عندك ثاني على حسب البلاصة فين غتسكن. دبي، هضرنا على دبي وعلى اقل حاجة الى بعد. المهم هنا دابا في دبي، بحال دابا كاين دبي المناطق القريبه. القريبة لدبي. لدبي، القريبة للخدامين اللي هما دولوك في دبي. هذيك ال chambre بوحدها هذيك كتلقاها ب 4500 درهم. اللي هي مليون تقريبا مغربيه. مليون، يقول 11000 درهم هذه. مليون و100، مليون و100 مغربية باش غادي تكري chambre وحده فيها دوش. ولكن الا بغيتي تحرك دابا كما كتبعد شويه. قد ما بعدتي قد ما كيرخص داك الشيء، بحال كازا، بحال باريس، بحال دابا الا مشيتي بحال دابا دبي، كاين الا مشيتي لابو هيل ولا القيادة ولا الرقة ولا مشيتي ذاك البارشا ولا هذه، تما كاين قصة كان شويه. هكا. والماكله هنا رخيصة با حسن؟ بحال دابا بالنسبة للبلاصه فين كتقطع انت. بحال دابا كاين دابا الحوانت شوية كتلقاهم العاديه، ولكن les supermarchés كاين هنايا رخاص بزاف. الثمينة يعني رخاص بزاف. يعني من الاحسن تقدا بال gros في ال supermarché. بحال هكا ال supermarché تقدا مزيان، كتلقى كلشي في ثمن مناسب، ولكن كيكونوا داك ال promotion وهذه، فهمتيني. تجربتك الخاصة با حسن، اشنو احسن، واش السعودية ولا دبي؟ بالنسبة يعني لا، بالنسبة للسعودية انا السعوديه، يعني السعودية عشت فيها 6 سنين، عشت فيها 6 سنين. هي فيها الخدمه، الدار. ما انا كنهضر لكم 2013 حتى 2019. اما دابا كيعاودوا لي صحابي تما، كيجيو عندي هنايا الخدمه، تيقول لي داك الشيء اللي كنت عرفتي نساه، دابا ولات بحال زادت القضيه. زادت القضيه، ولات بحال تقريبا ولات بحال ولات بحال الامارات. بحال الامارات، ولكن قبل كانت غير خدمة الدار، يعني ما كتكونش براس فين تمشي دوك. l'avantage ديال دبي الاخوان هو هاد les activités اللي كاينين هنايا. فين و l'avantage ديال السعودية عاوتاني راه عندك مكه، عندك المدينه، عندك كتصل عليك الدم وهادي، ولا كتدير داركو ولا كتبغي تدور دي كتقول في المكه، كذا ساعة المكه، حنا راه 500 درهم مغربيه، 150 ريال سعودي، راه كتمشي لمكة 3 ايام. انتم الجمل حدانا، ما عرفتش كيبان لكم. سكر غير وريو ليهم الجمل، كيبان لكم؟ ها هو مورانا. وين؟ let's go. yes، okay، yes، 1 minute، 1 minute. كيعيطوا لينا بصح داك الشيء راك تقطع كرا. ايه، حتى انا بغيت نوصل واحد ال message، بحال دابا شي واحد اللي تيقول لهم البنات تيقول لي لا الدري راه عندي عقد عمل خلصوا ليا. راه عقد عمل الا غتعطي لك الشركه، تعطي لك الشركة انت شخصيا، وكيجيك كلشي وكتجي من المغرب كلشي على حسابهم، ما كتخسر والو من جيبك. يعني كتوصلك الفيزا ديالك، البي ديالك، كلشي ديالك كيوصلك. ما كاينش الى هاد العقد بصح، ماشي واحد غيقول لك راه عندي العقد نبيع لك هذاك. الكذوب. غيجيبك المغرب، غادي يجيبك، يطلع لك الفيزا ويقطع لك ال ticket وكل شيء، ولكن هادشي كلشي تقريبا راه 3000 درهم مغربي غيتقام عليك. كاين انت كتعطي 2 المليون، هو كيديك 12000 درهم. يقدر الواحد يجي بلا agence بلا حتى بلا واحد. والو ويقلب على راسو. ها انتم الاخوان سمعتوها الاخوان. يجي ويقلب على راسو، اما شي واحد يقول لي لا ندير لك، ما كاين، داك الشيء كلشي ما كاينش. حيت علاش؟ الشركة ملي كتصيفط لك climat اجي دوز ال interview، راه كتمشي تمشي، هو اللي كيمشي. كيفاش ديك الشركة عارفه واش عارفه الامكانيات ديالك، كيفاش يعني كي داير الشكل ديالك، كي داير انت وهادي وال CV ديالك. علاش كتدفعوا عندها؟ كيعيطوا عليك، كتمشي كدوز واحد ال interview الاول، دزتي مزيان، ما دزتيش يقول لك اخويا اسمح لينا تنعيطوا عليك. المهم كيسطروا. المهم الى مهتمين الاخوان راه نقدروا نديروا لكم فيديو اخرى. ها انتم غنوري لكم vite fait الصحراء قبل ما نمشي. ها انتم ها الجمل هنايا، ها الصحراء، الصحراء كيف كتكون. راه اللعيبات هادو ضربنا بهم غير تما et cetera. انت كتخرج من الدوار، نخرجوا للصحراء ان شاء الله، نركبوا الجمال، نضربوا دويره. يلا با حسن، طلع لي راسك، شكرا جزيلا. شوفوا جوج ثاني. ان شاء الله.